مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نشوفوا ليطاب الثانيه ديال الدراسه في فرنسا، هو كيفاش تكري كونت مع ذلك غادي نوريكم السيت دبلوم، هو هذا pasteldiplomate.gouv.fr. غادي طابيو في جوجل، غادي نمشيو ليه ديريكت. هاد السيت خاصكم ديروا ديالكم اللي غادي يطلبوها. غادي نوريكم كل شيء ان شاء الله. دونك كنمشيو كنكليكيو على هذا pasteldiplomate.gouv.fr. هذا هو السيت. دونك في هذا السيت هذا كتكتبوا بزاف ديال الحوايج، ولكن كتمشيو هنايا ايدونتيفيون مود باس، ولكن الناس اللي ديجا كرياو الكونت هنايا كتمشيو كديروا جو مانسكري. الناس اللي باقي ما عندهمش كونت كيكليكيو هنايا، اما الناس اللي عندهم ديجا كونت كيديروا ليدونتيفيون مود باس وكونيكطاو ديريكتومون. اما الناس اللي باقيين عمرهم ما داروا كونت في هذا السيت هذا كيكليكيو على جو مانسكري. غادي يطلع لكم واحد الطابلو هو فين créer mon compte. D'abord كتمشيو تشوفوا هنايا مون اسباس كامبوس فرانس على حسب الدوله اللي فيها حتى. كاين ليبون، مدغشقر، مالي، كاين الماروك. المهم حنايا غنديروا المغرب. ملي كديروا اسباس كامبوس فرانس كيطلع لكم وهنايا خاصكم تعمروا هاد المعلومات كاملين، سورتو هادو اللي فيهم لي زيطوال، يعني اوبليغاتوارمون خاصكم تعمروهم. دونك ادريس الكترونيك، غنديروا ادريس الكترونيك او بيف كوم سا. نديروا المهم انا ما كنديرش لادريس ميل ديالي، كنديرها في نوريكم دابا غير في ليكزومبل. نوريكم غير في اكزومبل ديال ادريس ميل. ديروا هذه كونفيرماسيون، غنديروا كوبيي كولي. هنايا النون دو فامي كديروا لو نون دو فامي. انا غندير تقريبا براجة. اوتر نون هذيك تخليوها خاويه. كتمشيو هنا ندير انا باغ اكزومبل عندي انس. كنوريكم غير اخوان. دونك هنايا الجنس كديروه سوا ذكر ولا انثى. حنا غنديرو مثلا لا دات دو نيسونس 12 04 04 8. انا كندير في ليكزومبل هنايا ديال ليسانس فين نمشيو. هنايا غنمشيو نديرو المغرب، ماروك. سيبو لو ماروك. سيبو الماروك. lieu de naissance كديرو مدينة على حسب. نديرو كازابلانكا. pays de nationalité نديرو ثاني، خاصكم ديرو المغرب بحال pays de naissance. نديرو المغرب. type de pièce d'identité، واش باسبور ولا با دونتيتي. نتوما اللي عنده كارت ديدونتيتي كيدير كارت ديدونتيتي. حنا نديرو باسبور كيديرو باسبور. حنا نديرو كارت ديدونتيتي. date de limite de validité، يعني غادي سالي الفاليديتي ديالها. حنا غنديرو تقريبا 5 2023. المهم كديرو على حسب لا دات في لا كارت ديدونتيتي ديالكم. ملي كنديرو النيميرو دو بييس ديدونتيتي، المهم غنديرو غنعطيكم ليكزومبل بي سي 234. et pays de délivrance حنايا غنديرو pays de délivrance، يعني فين شديتي التيم دو سيجور ولا كارت ديدونتيتي ولا le passeport.
حنايا غنديرو. المهم انايا عمرت هاد الشيء او بيف باش نوريكم، نوريكم كيفاش كتعمروا هاد الشيء. بي كتكليكيو هنايا جاكسبت كو لي زانفورماسيون سيزي سوا اكسبلواتي، و جو سو انسكرير. هادي ماشي اوبليغاتوار، اللي كليكي عليها انا مبغاش كليكي عليها، ما يكليكيش عليها. دونك هنايا كتكليكيو على كريي مون كونت. Donc, ملي كتكريو الكونت ديالكم, confirmation de la création. Votre demande de création est en cours de traitement. Un courrier électronique à envoyer à l'adresse que vous avez spécifiée. L'adresse mail اللي درتها هما فين غادي يصيفطوا ليا فين غيصيفطوا ليا الكونفيرماسيون. غادي يصيفطوا لك واحد الميل خاصكم تكليكيو عليه باش تكونفيرميو الكونت اللي كرييتو. Ou courrier contient un lien sur lequel vous devez cliquer. فيه واحد اللين خاصكم تكليكي باش activer الكونت ديالكم. Si vous ne recevez pas le courrier électronique et 4 heures et là ما توصلتوش في ظرف 24 ساعة, contactez votre espace Campus France. يعني خاصكم تقولوا لهم ميساج الاسباس كامبوس فرونس، قولوا لهم بانكم ما توصلتوش بالايميل باش تكونفيرميو لادريس ديالكم، وهما غادي يصيبوا لكم الحل. دونك انا ما غاديش نقدر نكون كونيكتا باش نوريكم سويت دي زيتاب. خاصكم تسناو هنايا، خاصكم تسناو واحد 24. المهم خاصكم تسناو على الاكثر واحد 24 ساعه باش توصلوا بالايميل دو كونفيرماسيون. كتكليكيو عليه وكتمشيو تكليكيو عليه. ملي كتكليكيو عليه كتكونوا كرييتو هنايا ديالكم هنايا في هاد السيت هذا باستيل. ومن خاصكم تعمروا لي زانفورماسيون بكم. يعني غادي يطلبوا لكم كور سكولير، غادي يطلبوا لكم لا كارت ناسيونال، باسبور، يطلبوا لكم بزاف لي ستاج، النقاط ديال الباك، لي بولتان، تو سا غادي نطلبوا لكم تكملوا تو لي زانفورماسيون اللي طالبينهم. هاد السيت هذا هو فين غادي تعطيو الدوسي ديالكم والكامبوس فرونس هو اللي غادي يتكلف، غادي يدي الدوسي ديالكم لسبعه لي فاكولتي اللي نتوما غادي تعزلوهم من بعد، اللي غادي تعمروا كاع لي زانفورماسيون وكاع اللي طالبوا منكم لي دوكيومون غادي تكونوا سكانيتوهم حطيتوهم في الخانات اللي غادي يقولوا لكم عمروهم. دونك كيف ما قلت لكم غادي تصيفطوا، غادي تعطيو الدوسي ديالكم لكامبوس فرونس، هو غادي يتكلف بانه غادي يعطيه لسبعه ديال لي زونيفرسيتي اللي نتوما غادي تكونوا شوازيتوهم. من بعد غادي دوزو لونتروتيان بوس فرونس. هادشي كامل غادي نديرو معاكم ونقول لكم حتى الاسئله اللي كيتحطوا وحتى الاسئله اللي سولوني انايا، حيت انا الاسئله اللي سولوني انايا لا علاقه بها بالاسئله الكورون، حيت انا بقاو كيسولوني على هادوك لي فورماسيون اللي كنت دفعت لهم. اما في لي كيسيون كورون كيقول لك علاش غادي لفرنسا، شي واحد فرنسا علاش هادي بقاو ركزوا ليا على الباغ نديرو، علاش هاد الفورماسيون، علاش باغي دير هاد، وعلاش ما باغيش دير هاد الفورماسيون. دونك معكم كاع تقريبا لي كيسيون يقدروا يتحطوا باش توجدوا لي لي ريبونس تكونوا سياسيين وتعرفوا حيت هذاك لونتروتيان يلعب واحد الدور كبير في بانكم شي يونيفرسيتي ولا ايكول قبلكمش، حيت هما كيترونسميسيو لهاد لونتروتيان كيترونسميسيو على الوراق تاعهما لي زونيفرسيتي. واحد مزيان
الفرونسي ديالو واش هنا كيفاش كيجاوب. دونك هادشي كامل غنديرو معاكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. غندير معاكم كيفاش تعمروا لي زانفورماسيون باش الناس اللي ما عارف تكون عندهم فكره. تقريبا راح ندس معاكم البارتيه الاولى. السنتين الجايين الا كان عندكم شي سؤال غادي نخلي لكم الانستغرام ديالي، سولوني اسئله، انا ان شاء الله غادي نجاوب على كاع اللي طاحت لكم فيه. المهم ما تنساوش تلايكوا هذا الفيديو، تبارطاجيوه مع صحابكم، الناس اللي صحابكم اللي مدايرين كومبوس فرونس وما عارفينش كيفاش يكريو الكونت. انا قلت لكم هذا، وفي الفيديو الجاي غادي ندير معكم لا سويت. تهلاو لي في راسكم، والسلام عليكم.